الله يساعدك. حياك الله اخوي. شلونك؟ الله يسلمك. منين انت؟ ناصريه. ناصريه. ناصريه؟ ايه. يا مواليد؟ 96. 96؟ ايش تشتغل هنا؟ ما اشتغل. لا هنا هسه صاير لا ما كنت بس علي مجاهد ان شاء الله. ان شاء الله. هسه وين رايحين؟ رايحين للمتقدم ان شاء الله. الخط الاول يعني؟ ايه. الله ينصركم ان شاء الله.